كتعاني من الكحة المزمنة والسعال الحاد، عندك ضيق في التنفس، عييتي ما تشربي في الأدوية حتى شي دواء ما زول لك الكحة المزمنة والسعال الحاد، ضيق التنفس، البرد، الزكام، كتعاني من نزلات البرد الحادة. اليوم غادي نشارك معك هذا المشروب السحري لعلاج السعال الحاد والزكام، نزلات البرد والكحة المزمنة، ضيق التنفس. إلا كانوا عندك كل هذه الأعراض ما عليك غير تبعي هذا الفيديو هذا قبل ما نبدا. بغيتكم كاملين اي واحد كيشوف هذا الفيديو وبغيتوا تستافدوا من هذا الفيديو وبغيتوا بزاف ديال الناس انهم يستافدوا من هذه الوصفه، ما عليكم غير تضغطوا على الزر ديال لايك باش يوصل الفيديو لاكبر عدد من الناس، باش الكل يشاهد هذا الفيديو والكل يستافد. اللايك راه ما كنتخلصوش عليه، راه ماشي كنقول لكم ديروا لايك لان غادي نتخلص ولا شي حاجه، بالعكس اللايك غير كيخلي الفيديو انه يوصل لاكبر عدد من الناس وحنا ما كنتخلصوش على اللايكات. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا كناخذ واحد الكاسرونه. اول مكون غادي نشارك معكم الان اللي هو اللويزه. هاد العشبه هادي ديال اللويزه زوينه بزاف بزاف لنزلات البرد، خصوصا لضيق التنفس. بالنسبه للناس اللي عندهم الزكام، السعال الحاد، عندهم ضيق التنفس. ايضا بالنسبه للناس حتى هما اللي عندهم الزكام، كتضيفي تقريبا هنا واحد الكميه ديال ملعقتان كبيرتان من العشبه ديال اللويزه او هاد النبته هادي. غادية نضيف ليها عود واحد من القرفة. بالنسبة للقرفة فهي رائعة جدا لنزلات البرد وللزكام أيضا، وأيضا الكحة المزمنة. كنضيف هذا العود من القرفة مع هاد اللويزة هذه اللي عندي كيف ما كتشاهدوا معايا بهذا الشكل هذا. وكل هاد الأعشاب اللي غادي نضيف معكم أعشاب مهدئة للسعال الحاد، أعشاب كتعالج ضيق التنفس بالنسبة للناس اللي كتجيهم الكحة مجهدة وما كتخليهمش يتنفسوا مزيان. هنا كناخد تقريبا كوب كبير من الماء، وغادي نضيف الان نوضع هاد الكاسرونه هذه فوق النار حتى تغلى ليا مزيان مزيان وتطلق ليا ديك اللويزه المفعول ديالها والفوائد ديالها. في هذا الاثناء كناخد هنايا تقريبا لفته تكون صغيره، كنقوم بالتقشير ديالها بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا. فبالنسبة للفت الأبيض الفوائد ديالو عديدة جدا خصوصا للزكام ونزلات البرد، بالنسبة للناس اللي عندهم الكحة اللي كتكون حادة وكتسبب لهم ضيق في التنفس، فكنصحكم بهذا اللفت الأبيض. صافي هنا أخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا من بعد ما قمت بالتقشير ديال هاد اللفتة هذه اللي عندي بهذا الشكل هذا، خذوها غتكون غير صغيرة. غادي ناخذ أيضا ليمونة حتى هي وغادي نقوم بالتقشير ديالها. حاولوا انكم تزولوا مع هذيك الطبقه او الجلده البيضاء اللي كتكون لداخل باش ما تطلقش لكم المروره كيف ما كتلاحظوا معايا. من بعد ما غادي نقوم بالتقشير ديالها بهذا الشكل هذا فقط بالسكين. غاديه ناخذ واحد المطحنه اللي تكون كهربائيه باش غاديه تساعدني بشكل كبير انني نطحن هذه العناصر جيدا. حاولوا انكم ضروري انكم تطحنوهم مزيان مزيان باش ما يعني ما كتبقى عندكم حتى شي حاجه اللي تضايقكم من تبغيو تناولوا هذا المشروب هذا. وايضا باش انكم تستخلصوا كل الفوائد لا بالنسبه للفت لا بالنسبه للعصير ديال الليمون. فبالنسبه للعصير الليمونه علاش قمت بالطحن ديالها مع هاد اللفته وما عصرتهاش، يعني ما عصرتهاش باش تساعدني بشكل كبير ان هاد اللفته تطحن ليا حتى هي، باش ما نستعملوش الماء غير الليمون مع هاد اللفته. غادي تطحنوهم مزيان مزيان ضروري. الا عصرتوا الليمونه وضفتوها مع اللفته ممكن، ولكن تقدري انك غير تقشريها وتضيفيها مع اللفت هكذا. داك العصير ديال الليمون او الماء اللي كاين في الليمون غادي يساعدكم باش ان ديك اللفته حتى هي تطحن لكم مزيان مزيان وتطلق لكم الماء ديالها. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا غادي ناخذ فص واحد من الثوم، والثوم رائع جدا للبروده والكحه. غادي ناخذ فص من الثوم كيف ما كتلاحظوا معايا، وغادي نطحن جيدا هاد العناصر. حاولوا تطحنوهم جيدا باش ما تبقاش عندكم حبيبات اولا قطع اللي تكون صغيره من هاد العناصر هذه من اللفت، ولا ايضا بالنسبه للثوم حتى هو يتطحن مزيان ويطلق لكم الماء ديالو. غادي نستمر اخواتي بهذا الشكل هذا حتى نطحنها جيدا. وكنتمنى اللي مازال ما دارتش لايك تخلي لايك
باش الناس كامله تستافد. كل شيء راه مريض دابا، هذه هي الوقت ديال نزلات البرد، وكل شيء كيعاني من الكحه، كيعاني من ضيق التنفس، كيعاني ايضا من الزكام الحاد، كيعانيو ايضا من يعني نزلات البرد اللي كتكون حاده. فهاد الوصفه مهدئه وزوينه بزاف بزاف، وكتشافي وكتعالج. صافي هنا اخواتي من بعد ما طحنت جيدا هاد العناصر اللي عندي، فغاديه ندوز باش انني نوضعها في واحد الزلافه باش تسهل عليا، باش من نبغي نصفيها ما تجينيش يعني ثقيله هاد المطحنه هادي. صافي هنا اخواتي من بعد ما طلقوا لي الماء ديالهم كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا، غادي ناخذ كميه بكميه من هاد العناصر هادي، وغادي نصفيها مزيان مزيان كيف ما كتشاهدوا معايا. كيكون فيها ماء تبارك الله كتير، حاولوا انكم تصفيوها مزيان مزيان، وداك اللفت حتى هو كيطلق لكم الماء ديالو كيكون ابيض كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. صافي غادي نستمر باش نكمل معكم التتمه ديال الوصفه. في هذا الاثناء ديك اللويزه اللي ضفت راها كتكون غلات ليا مزيان، حتى كتطلق لكم ديك اللويزه مزيان مزيان في داك الماء اللي ضفناه ليها في ديك الكاسرونه. صافي الان غادي ندوز نطفي عليهم لانهم صافي راهم طابوا، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا غادي ناخذ واحد الكاس ومصفات كيف ما كتلاحظوا معايا، نفس المصفات اللي قمت بالتصفيه ديال العناصر ديال اللفت والحامض اولا الليمون. كناخذ نصف الكميه من داك اللويزه اللي حضرت في الكاسرونه، وغاديه نضيف ليها تقريبا واحد 3 ملاعق كبيره من هاد المحلول هذا اللي حضرت معكم. راه زوينه بزاف بزاف هاد الوصفه. صافي هنا ضفت 3 ملاعق كبيره. بالنسبه للكوب يكون كوب ديال الشاي هو اللي كتناولوه، هذا كوب ديال الشاي. صافي هنا غادي نكمل نملأ الكوب اللي عندي باللويزه والقرفه. صافي هنا اخواتي المشروب ديالي هو هذا. كتضيفي 3 المعالق كبار لداك المحلول اللي حضرنا ديال اللويزه، كتضيفي له 3 المعالق كبار من داك اللفت والليمون والثوم حتى هو. صافي هنا اخواتي كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبه للتحليه ديال المشروب كنضيف ملعقه من العسل الطبيعي، او تقدروا تضيفوا السكر. الناس اللي ما عندهمش العسل الطبيعي ممكن انهم يديروا السكر، هذا فقط للتحليه ديال المشروب لا غير، يعني باش تقدروا انكم تناولوه. فبالنسبه اخواتي لطريقه الاستعمال فهي طريقه سهله وبسيطه. في الصباح على الريق كتشربي واحد الكوب بهذا الشكل هذا، كوب ديال الشاي، وايضا في الليل من كتبغي تنعسي كتشربي كوب. هاد الوصفه الا تبعتيها وداومتي عليها مده ديال 3 ايام ان شاء الله غادي تعالجي من نزلات البرد، الكحه المزمنه، الزكام. غير تبعي الوصفه مرتين في اليوم، مره في الصباح على الريق، وايضا مره قبل ما تنعسي. زوينه بزاف بزاف، خصوصا الا كنتي ما كتنعسيش بالليل كيكون عندك ضيق في التنفس، فهاد الوصفه مهدئه 100%. كنتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم كنتمنى ديروا لايك، وتقدروا هذه الوصفه تعطيوها لوليداتكم يستعملوها الناس الكبار، كلشي يستعملها ما كاينش مشكل. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش ليا بلايكات ديالكم والاشتراكات ديالكم في القناه. الف مرحبا بكم، السلام عليكم، حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.